بيت كي انت تقوم الصباح وتقول طقسي عايف، الجملة هذيك الكلمة هذيك تتعدى المعلومة بدنك الكل. للسنداء اللي في بدنك الكل تجيهم إشارة طقسي عايف. قولوا مش خادمين سيدي طقسي عايف اليوم ماناش خادمين. كي انت تغزر تقول محلاه الطقس محلاه الصحاب شي صب للطاوله يا ربي لك الجماعه اللي داخل الكل تجيهم معلومه ايجابيه مش معلومه سلبيه. انت تحقرها الحكايه الصباح تدخل فيه اللباس وطقسي عايف. الكلمه هذيك tu as conditionné tout ton corps في كونه طقسي عايف. دونك جميع الكل اللي في السيركولاسيون سانغين واللي في القلب واللي في الكبده واللي في المعده لي سيلول الكل ياخذوا المعلومه هذيك إلانتيغ ويبداو بها النهار. دونك اليوم باش نحكي لكم على الكوميونيكاسيون استدعاني سي حسين من منظور اكبر شويه من الكوميونيكاسيون اللي هو الانتيليجنس ايموشنيل. انتيليجنس ذكاء، اما ماهوش مربوط بالذكاء اللي نعرفوه الذكاء التقليدي الانتيليجنس كوغنيتيف، مي نوع جديد. هو مش جديد هو قديم، اما تنجم تقول معناها سي ريسامون اللي العباد ولات تعطيه قيمه وتفهم اللي هو عنده قيمه كبيره ياسر. ولي زونتربريز اليوم يعرفوا اللي يقول لك لي كومبيتونس دوس هذوما اون انتيليجنس ايموشنيل سون دو فوا بلوز امبورطونت كو لي كومبيتونس تكنيك. معناها ريت اللي قريتوه الكل لي تروك تكنيك نتاع البارح، لكن ما عندكش القوه الداخليه باش تطبقهم كنت ما عملت حتى شيء. كيما الطلبه اللي يبداو يحفظوا قبل الاكزامان يبداو ماهمش موتيفي يزابرين سو لا كونترانت يعديو الاكزامان يصحوا من غدوه بيض. دونك نقدم لكم نفسي، انا اسمي سندس خليفه نقري في HEC سوسه spécialité management et développement personnel où j'ai fait un doctorat en ressources humaines et sur la conduite du changement et la résistance au changement, notamment من المنطلق نتاع ce qu'on appelle les représentations sociales. باش نحكيو عليهم بعد. هما les structures de croyance اللي موجودين في ذهنك الداخلي واللي سطروك في حياتك وانت ما في بالكش. J'ai aussi écrit 2 livres, واحد اسمه Et toi qu'est-ce que tu sais faire يحكي على l'entrepreneuriat et il propose des outils pour développer les compétences propres de chacun, que ce soit des étudiants ou des lycéens ou des adultes qui sont déjà dans l'entreprise mais qui n'aiment pas forcément ce qu'ils font et veulent une autre vie, une autre carrière. والكتاب الثاني بقدرة ربي قريب يخرج اسمه Écoutez vos émotions. واللي هو c'est un guide si vous voulez d'intelligence émotionnelle un peu différente de ce que vous voyez توا اللي باش نقولوا لكم اليوم مش باش تلقاه في ويكيبيديا et c'est pas l'approche de Daniel Goleman معناتها مش هيك الحاجات القديمه نتاع الانتيليجنس ايموشنيل اللي تنجم تطبقها على جوجل وتلقاها. هذاك الكل معناتها انا بالنسبه لي انتم تعرفوه لا جيستيون ايموشنيل. طب باش نتعداو لمرحله اخرى على خاطر وريزومي سا l'approche معناها ماجور توا il faut gérer les émotions, contrôler les émotions. Mais concrètement كل واحد فيكم يعرف اللي les émotions اللي في داخله الطاقه هذيك اللي في داخله اقوى منه برشا واقوى من مخه برشا واقوى من ارادته برشا. Et les émotions traduisent une dynamique énergétique. هذاك علاش اليوم باش نحكيو شويه على الفيزيك زاده خاطر c'est une question de physique et de physique de l'infiniment petit, notamment la physique quantique, vous allez voir. Je travaille aussi dans des domaines de la santé alternative, c'est-à-dire que je fais des recherches et que j'écris des articles pour des magazines spécialisés en santé alternative. Elle est différente de la santé allopathique نتاعنا مرض نمشي ناخذ دواء. دونك هذاك علاش عندي معناتها une approche globale de l'homme si vous voulez وباش تلقاو برشا معلومات
sur les neurosciences, sur la chimie cérébrale, حاجات اللي هي من الدومين نتاع السيونس وماهيش في المانجمنت معناها. نسألكم سؤال. ريتوا النوارة هذه؟ حسب رأيكم تسمع فينا؟ شو؟ نسمع. تفهم فينا؟ ترى شكون يقول تسمع يهزيتو؟ تفهم فينا؟ سيانتيفيكمون ما تسمع لا كونديسيون مازالت في البلان. شفت الحاجة. شكون يقول ماهيش تسمع فينا؟ نقعد دونك مع جماعة اللي تسمع فينا باش نقدم معاهم. تفهم فينا؟ شو متأكد بالضبط. وكي تفهم فينا الغياجي زعما اكيد الدين بتاعنا يقول لك باهي خلينا ناخذ سؤال ابسط تو امراه حدنا امراه تعارك مع حد ولدها يفهم يتاثر. Donc la communication est d'abord non verbale. هذا اللي نحب نوصلوا له. La communication